سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العلم تركو نيشانا لي بيتسال ببزلخمو سلامكم بزحترفي وللي انكو عدما نوشانا لي بسلام بزاخم نيلو معنتي فيديونا زخون كاعا كم تلومج اللي تاو شرفي بتسألي معداقا ويكاعا بحاولا كندين هو نزل حبيرنا كرينا سكعبي تفزامن هتكتاتلو بأخوريسي عدم نشانا لي حدش تزخونكم سبسكرايب نابرا زخونكم كاعا لايك شر ناقوركم نختبرتاتعني بتحسنا يلاو لايك شر نتقور لي كابلبي إنا مسكنكو إيا مباركس لو معنتي مقابيت عسر سلسة ويكعا مارتش إسران كلتن زرزر هاجرات كمن أمريكا دولار إيرو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال أومان ريال جوردان وبحرين وزت زبالينا هرئي سنة أنحك سنة مكتتل حاولا لو معنتون بدعمي وسيخ زلو بمجمريا نريو ناي أمريكا دولار يكون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 253 قرشين 0.5 سنتيمين كشرف كيلو 100 دولار 15,300 كلتن كشرف وعلالو دولار بناي النات بانكي 253 قرشين 9.5 سنتيمين كشرف كيلو 100 دولار 15,395 قرشين يمزلو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 291 قرشين ندوي 16 سنتيمين كشرف كيلو 100 دولار 19 قرشين يمزلو قصيرنا نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 297 قرشين ندوي 85 سنتيمين كشرف كيلو 100 يورو 17,685 قرشين يمزلو يورو بناي وقاقن بانكي 283 قرشين ندوي 65 سنتيمين كشرف كيلو 100 يورو 18,365 قرشين يمزلو يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 321 قرشين ندوي 35 سنتيمين كشرف كيلو 100 يورو 22,135 قرشين يمزلو قصيرنا نريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 209 قرشين ندوي 27 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 19,000 قرشين يمزلو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 298 قرشين 6 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 19,860 يمزلو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 342 قرشين ندوي 65 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 24,365 قرشين يمزلو مالتيو قصيرنا نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 209 قرشين ندوي 55 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10,955 قرشين يمزلو ناي كندا دولار بناي وقاقن بانكي 212 قرشين ندوي 15 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 11,315 قرشين يمزلو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 239 قرشين 31 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 13,931 قرشين يمزلو مالتيو قصيرنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 206 قرشين ندوي 0.5 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10,615 قرشين يمزلو أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 208 قرشين ندوي 7 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10,870 يمزلو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 234 قرشين ندوي 42 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10,442 قرشين يمزلو قصيرنا نريو ناي تشاينا يوان يكون ناي تشاينا يوان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرشين ندوي 82 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوان 3,182 قرشين يمزلو ناي تشاينا يوان بناي النات بانكي 24 قرشين ندوي 6 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوان 3,460 يمزلو ناي تشاينا يوان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 27 قرشين ندوي 95 سنتيمين كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوان 3,795 قرشين يمزلو
قاتلنا نريو نا إنجليز باوند سترلينج يكون نا إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي كلتا 100 قرش نتوي 75 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 10 شحن 75 قرشن يمثله باوند بناي وغاغن بانكي كلتا 109 قرش نتوي 46 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 10 شحن 46 قرشن يمثله مالتيو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكا بحوالا كلتا 255 قرش نتوي 10 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 15 شحن 510 يمثله قاتلنا اسكاب هذه كريوز أنحنا ني أوروبا هاجرات يمثل نيرو قاتلنا نريها عني ني عرب هاجرات يكون كم ني عرب هاجر عدينا نريو إتابع علمنا قدام درجة تسريع تركب بخبار التشرف ني كويت دينار يكون قربنا ني كويت دينار مسكرنا لايك شير مقباركم الرجاجزو ياو نمستواس أكلي مالتيو ني كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعبة حاولة 623 قرشن نتوي 82 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كويت دينار 32 شحن 382 قرشن يمثله قاتلنا نريو نا يونايتد عرب امريت يكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرشن 6 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 41 شحن 6 قرشن يمثله ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 14 قرشن نتوي 15 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 14 شحن 15 قرشن يمثله ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 52 قرشن نتوي 0 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 52 شحن 6 قرشن يمثله مالتيو قاتلنا نريو ناي سعودي عرب ريال يكون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتوي 72 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 4 شحن 72 قرش يمثله ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 44 قرش نتوي 42 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 44 شحن 42 قرشن يمثله مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 5 قرش نتوي 29 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعودي عرب ريال 5 شحن 29 قرشن يمثله مالتيو انجري كبرات حواتي حقي حسكن عين ازي جيجا حاولي تايو قلنا تلو إثيوبيا بلاك ماركت إلكم سيرش ندحر أجركم يا إذا أنا زقرب زلهم يهم ترخوا إن أنا كافتي ناي بلاك ماركت رجز حابريت أيزم تلكم زلهم أب سعودة تركوا حواتي سخاتكم من الوقت كاوزي بلعلي كاوزي بتحتي كتحول وتخلو أنا جنب زناي بلاك ماركت عراق أي زقرب زلهم مالتيو كيركم زي لكم تسفى جبر رجع بيتوي حسيز سرحلو ويكا حسيز زقبلو ولا حنتي بالليل مكنياتهم أنا كاوزي زرخون نجرس لذي بالليل مالتيو እና ተዘይት ጻረፉ ይምከር ቀጽልና ንሪዮ ናይ ኦማን ሪያል ይክውን ናይ ኦማን ሪያል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ይከዓ በሐወላ 497 ቅርሽን ነጥቢ 35 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኦማን ሪያል 49735 ቅርሽን ይመጸሎ ቀጽልና ንሪዮ ናይ ጆርዳን ዲናር ይክውን ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ይከዓ በሐወላ 369 قرشن 95 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جوردان دينار 26 شحن 900 يمز 26 شحن 995 قرشن يمزله قاتلنا نريو ناي بحرين دينار يتخون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 500 نتوي 500 شوعة قرش نتوي 16 سنتيمن كشرف كله 100 ناي بحرين دينار 5 شحن 716 قرش يمثله نايلو معنتي علتها وشرفي مقاميت 13 ويكعا مارس 22 زنبرة علتها وشرفي كم زي مسل نيرو حساب ريتهم كعا أكومين تصحفوا بفلاي أو سعود عرب تركو كندي بخندي تحولوا لهم نسبل حساب ريتهم أكومين تصحفوا ياو نس نسخاتكم حابريتا توهاو مالتيو إنا كبرات حواتي تعمي ساتوكم زخبركم سسنايو باي باي
መልክታን በይዘት ንጾድ ሃይ እመብርሃንዮ አድ አዶናይ አይስጉምንዮ እግረይ በዘይ ባአኺ አየሰንፍስም በዘይነው ሃትናትኪ አይስጉምንዮ እግረይ በዘይ ባአኺ አየሰንፍ